السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في lesson 3 تاع الالغوريثميك. المرة هادي حنديرو لا ستركتور ريبيتيتيف. حنهضرو على لي بوكل وشي هما. ولا اللوب هي حاجة تبقى تتعاود بليزيور فوا، بلوك دي انستركسيون يبقى يتعاود بليزيور فوا. La structure répétitive, appelée aussi boucle, est utilisée quand une instruction ou une liste d'instructions, une instruction, la plusieurs instructions, doit être répétée plusieurs fois. La répétition est soumise à une condition. حتبقى تعاود plusieurs fois كنت تحبس. هذا كل شيء يعتمد على condition هذه. دوك بعدا نشوفو كاين plusieurs types، كاين دي كونتور وكاين d'autres types de conditions. دونك اوليو باه تكتب لي انستركسيون تاعك تعاودها بليزيور فوا، تدخلها في بوكل وتبقى تعاود الانستركسيون هذيك، ويقدروا يتبدلوا لي بارامتر تاع لي انستركسيون. سا ديبون دوكا على كيف تكتبها. نبداو لي تيب دي بوكل. عندنا لا بوكل طونك فيغ كونديسيون فيغ انستركسيون. دونك الالغوريثم تاعنا واش حيروح البروسيسور تاعنا واش حيدير، حيشوف لا كونديسيون هذيك يفيريفيها كيما في السي في الكونديسيونير. يشوف لا كونديسيون يدي يفيريفيها، الا كان كاع صحيحه يدير الانستركسيون، يزيد يعاود يرجع يشوف لا كونديسيون. تما يبقى يشوف لا كونديسيون هذه حتى ما تتحققش باه ما يديرش لي انستركسيون. يبقى يدير لي انستركسيون في الاوردر اللي راهم مكتوبين لداخل. كي يوصل للاخر خلاص يزيد يعاود يفيريفي الكونديسيون ويشوف الا كان مازالت محققه حتى انت تولي ماشي محققه باه يخرج منها. باغ اكزومبل prenons le cas d'une saisie au clavier. Par exemple, on pose une question à laquelle l'utilisateur doit répondre par oui ou non. Donc حنا حنسقسيو l'utilisateur حيجاوبنا بكاستيون. حنا نسقسيوه كاستيون حيجاوبنا par oui ou non. oui سما يعطينا une lettre O و non يعطينا la lettre N. بون انت تقولي كلافي فيه بزاف لي لتر، يقدر يحط لي K X Y A B C. وش يمنعو من انه يحط هذيك؟ نقدروا ليميتي وش يقدر يعطينا باغ ليتيزاسيون دي بوكل. كيفاه؟ تسمى كون يعطينا اون لتر خاطي الاو وخاطي الان، حين نقولوا له عاود عطينا لتر يا اما او يا اما ان. نبقاو نعاودو مهما هو يكثر يحط كا بي، يحط اي حاجه ابار الاو والان، حنا نقولوا له عاود. كيف نديرو لوبيراسيون هادي؟ نبداو الغوريثم كونترول دو سي. عندنا اون سيل فاريابل اللي هي كاركتير حيكون لا ريبونس تاعو. نعطيلو لا كيسيون voulez-vous une copie de secours par exemple، ونقولولو نأكدولو بلي لا ريبونس حتكون او ولا ان. او بور وي، ان بور نو. نقراو لا ريبونس تاعو ونشوف. طونك لا ريبونس اي نيغال با او اي نيغال با ان، هنا كيما قلتلكم نقدرو نستعملو الاخر كيما في لي كونديسيون تاع السي. سينو نقدرو نستعملو الاخر لي زوبيراسيون لوجيك ولا بوليان اي او اي نو. هنايا استعملنا اي، ثم لازم هادي وهادي للزوج يتحققوا باه نقدروا ندخلوا باه تتعاود لا بوكل هادي، ولا باه حتى ندخلوها اول مره. دونك يشوف لكن لا ريبونس ما تساويش او و اوسي ما تساويش ان، ثم ديفيرونت دو او و ديفيرونت دو ان une autre lettre ولا un autre symbole un autre caractère. يشوفها هادي لا كونديسيون. لكن لقاها هكذا فريمون بلي عطانا ان كاركتير ديفيرون دو او اي ديفيرون دو ان، نقولوا له ايرور دو سيزي voulez-vous، ونعاودوا له الكيستيون. نعاودوا له لا كيستيون، نعاودوا نقراو لا ريبونس، وهو يزيد يعطينا اون ريبونس اخرى. كي تخلص هنا فان طونكو، ماشي فريمون فان طونكو، يعاود يطلع ويفيريفي لا كونديسيون، يزيد يشوف لا كان ريبونس ديفيرون دو او اي ديفيرون دو ان، لا كان فريمون لي زوج هادو محققين يزيد يعاود يرجع. لكن عطينا له او باغ اكزومبل، هادي فريمون محققه ريبونس اي ديفيرون دو ان، مي ريبونس ني با ديفيرون دو او باسكو جاوبنا عليه او، دونك وحده فيهم ماشي محققه. دونك حنخرجوا من لا بوكل باسكو الاكسبرسيون بوليان واش تقولنا لازم اي تسمى هادي وهادي محققه اند زوج محققين. لازم كيما تحققش وحده فيهم ساسيفي اننا نخرجوا من لا بوكل. Remarque, la condition est évaluée avant l'exécution, cela considérant comme une mesure de sécurité. Il est possible
que celle-ci ne soit jamais exécutée si la condition est toujours fausse. ثم هذه لا كونديسيون هي اول حاجه تشوفها يشوفها الاخر البروسيسور تاعنا يفاليوها قبل ما يدخل لابوك. الا كان ماشي محققه من اول خطره كابابل ما تيكزيكيتاش خلاص. هذا الفرق بين لابوكل هادي ولابوكل ريبيتي. ريبيتي بوغ aussi, il faut prendre en considération que la condition dans un point sera fausse pour éviter de tomber dans un boucle infini. Des fois, نديرو des conditions ما يقدروش. par exemple هنا درنا une variable i différente de 10 بصح الداخل i مش قاعد يتبدل. دونك مادام i مش قاعد يتبدل حيبقى توجور ديفيرون دو 10. لا بوكل هادي حتبقى تعاود يقولوا هادي infinite loop ان بوكل انفيني تبقى تعاود. البروسيسور تاعك دوكا باه ما يحرق باه ما يفزلكش البيسي تاعك راح يكراشي البروغرام يتقفل البروغرام يحبس. دونك لازم الفو فير اتونسيون على الاخر في لي بوكل هادو. لازم تتوله باللي ماكش قاعد دير ان بوكل انفيني. لا بوكل بور فار هادي بوكل تاع لي كونتور. دونك بور ان كونتور في العادة يستعملون الكونتور اي وساعات جي كا اوسي. مي تقدر تخير انت اسم الكونتور تاعك بور كونتور يعطولو فالور انيسيال جيسكا ان فالور فينال. الكونتور هذا اوتوماتيكمون راح ينكريمونتي. انت تقدر تبدل كيفاه ينكريمونتي. هو بار ديفو ينكريمونتي بار مي تقدر تقولو ينكريمونتي بار 2 بار 3 بار 4 كيما تحب انت. سا ديبون على الحاجة تاعك. دونك الكونتر هذا حينكريمونتي باغ اكزومبل من 0 ل 10. كي يوصل ل 10 ما يكزيكوتا 10 فوا يصراو لي انستركسيون هادو 10 فوا. الا كان احتاج لي انستركسيون صراو 10 فوا. الا كان احتاجتهم يصراو 5 فوا. سا ديبون تاع كيفاه يبدا الكونتر تاعك وكتا يخلص. ريبيتي لي انستركسيون ان نومبر كوني 10 فوا بيان سور باسكو عندنا فالور انيسيال فالور فينال. نومبر كوني مش شرط ان نومبر معروف يعني مش شرط هارد كودد. باغ اكزومبل يقدر يكون ان فاريابل. دونك اقصدو ان نومبر كوني يسمى عدد محدود مش كيما مش كيما لا بوك اللي قبلها طونكو قادرة تصرى عدد غير محدود من المرات. هادي عدد ديترميني ا لافونس. تو ديبون على لا فالور هادي ولا فالور هادي تقدر تحط فاريابل مش شرط تكون فالور مش لازم تحط له 1 ولا 2 ولا 3. تقدر تحط له فاريابل اونتي ولا غير. Le compteur de type entier augmentera sa valeur de chaque tour jusqu'à la valeur finale. Oui, incrémenté par كل ما يوصل لهنا يدير les instructions وصل fin pour parce que c'est une boucle مش حيخرج ديريكت حيروح يزيد عاد يطلع يشوف الكونتر هذا ينكريمونتيه ويشوفو لك مازال صغير على لا فالور فينال. كي يولي قد لا فالور فينال ولا كتر عليها تما حيخرج من لا بوكل. Lorsque le compteur vaut de la valeur finale, le traitement exécute une dernière fois. Puis le programme sort de boucle. Donc ça dépend. هنا كاين دي كونتور يوصل لا فالور فينال ويحبس وكاين دي فالور يوصل لا فالور فينال ويزيد يكزيكوتي اون فوا. دونك ça dépend على السينتاكس تاعك. لكن باغ اكزومبل ça dépend على اللونغاج تاعك. و باغ اكزومبل في سي بليس بليس انت عندك شوا تقدر ديرو يحبس لهنا كي يوصل لا فالور فينال ولا الا كان وصل لا فالور فينال يزيد يكزيكوتي اون فوا. من بعد انت كي تكون تكتب بوغ تقدر دير انفيريور على لا فالور فينال ولا انفيريور و ايغال على لا فالور فينال. سا ديبون. اكزرسيس نديرو اكزومبل على لا بوكل بور. écrire un algorithme permettant de calculer la somme des 10 premiers nombres entiers. solution algorithme de somme. ثم هنا حيعطيولو دي نمبر اونتي. هو مش حيحسب دي نمبر اونتي يهزهم من اليوتيليزاتور. لهنا حيحسب لي نمبر اونتي من الان للديس. يحسب من الان للديس ويبقى يجوتي فيها ماشي حيدير لير من عند اليوتيليزاتور. دونك واش حيدير حيهز 1 بليس 2 بليس 3 بليس 4 حتى للديس. حيبدا عندنا دي فاريابل اس و اي دي زونتي. اي حيكون كونتر تاعنا كيما قلت لكم لي كونتر عادة حيكونوا دي اي ولا جي ولا كا. مي نتا ما تسميه كيما تحب.
تقدر تحط الاس هو الكونتر لهنا، واحد ما يشرط عليك. اس سي لا سوم. نبداو انيسياليزاسيون تاع لا سوم حتكون زيرو باسكو حنديرو عليها اوبيراسيون لهنا، دونك حتكون زيرو. بور اي ايكال 1 جيسكا 10، دونك حيبدا من 1 2 3 4 5 6 حتى ل 10. المرة الأولى حيكون اس ايكال اس بليس اي، دونك زيرو ايكال اس هاي نحطو فيها زيرو بليس 1 تولي اس ايكال 1. يروح يفالي يلقى ينكريمونتي الاي بار 1 تولي اي ايكال 2، مازال صغيرة على 10، دونك يعاود يدخل اس ايكال اس بليس اي، دونك 1 بليس 2، دونك 3. يحط 3 لهن ويزيد يعاود اكزيكوتي. على فان حيقولك لا سوم دي بريمي اونتي اي اس، دونك 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 حتى ل10 حيعطيك اس. Remarque, par défaut, la variable compteur est incrémentée de 1 à chaque tour de boucle. كيما قلت لكم par défaut كون ما تحط لها والو حتنكريمونتي par 1، مي مش معناتها ما تقدرش تنكريمونتي par 2. par exemple انت عندك بوكل يتعامل مع الاعداد الزوجيه ولا الفرديه برك، تقدر ديرو ينكريمونتي par 2 وتقدر ديرو par 3 par 10، نتا وحساب الحاجه تاعك. Pour modifier la valeur d'incrémentation, il suffit de rajouter le mot pas. Le pas هذا سما الخطوة en anglais step. Et la valeur de ce pas سما قدا خطوة حيمشي في par chaque exécution تاع la boucle هذيك. تقدر تخير 1 2 3 4 5، ما يكون ما تخير حتى حاجة مدير par défaut دير 1. La syntaxe تاعو حتكون pour compteur valeur initiale jusqu'à valeur finale pas valeur de pas فارغ وتكمل. زيد هادي برك مع الاخر با با 1 با 2 با 3. هذا البا سما الخطوة تاعك قدام خطوة يمشي كل اكزيكيشن. في اي سي لا فالور انيسيال، في اف سي لا فالور فينال. بون حنروحو لا بوكل ريبيتي جيسكا répéter les instructions jusqu'à une condition. هادي كيما لا بوكل طونكو، مي هادي تكزيكيتا الساعة الخطرة الأولى ومن بعد نروحو نشوفو لي كونديسيون، ومن تما نشوفو كان نعاودوها ولا كان كونديسيون جيست فيريفي يروح يعاودها، الا كان ماهيش فيريفي يروح يباسي. مي هادي لازم تتيكزيكوتا او موان اون فوا، مش كيما لا بوكل طونك. répéter les conditions répéter les instructions jusqu'à la condition soit vraie. يبقى يعاود les instructions حتى تولي la condition تاعو صحيحة. Cette boucle ne s'utilise en général que dans les menus. Elle est dangereuse car il n'y a pas de vérification de la condition avant d'y entrer. هي دوكا ça dépend الحاجة تاعك. هادي قالك idéal pour les menus، mais ça dépend. دوكا كاين دي كا هذا جينيرالمون برك، كاين دي كا وين تقدر تستعملها، كاين دي كا وين حتكون خير على بوكل طونك. ميم في الانبوت تقدر تستعملها اليوزر انبوت. باغ اكزومبل حبيت لوتيزاتور تاعك يعطيك ان نومبر اونتي سوبيريور ا 0 انفيريور ا 100 باغ اكزومبل، حتى تهز ديمونسيون تاع ان طابلو، تقولو دير ريبيتي، تهز لا فالور تاعو اختار معها المره الاولى حتكون ان فالور الياتوار، تهز لا فالور تقراها اول خطره وتروح تشوف لا كونديسيون هذيك، تقولو مادام ان صغيرة على الزيرو وكبيرة على 100 تبقى تتعاود. تسمى الا كان عطاك لا فالور ان فالور مقبولة من اول خطرة مش شرط تروح تعاودها، ولا كان عطاها لك غلطة تروح تبدا من تما تعاود. Écrire un algorithme qui permet de vérifier le mot de passe saisi au clavier. L'utilisateur a droit à 3 chances pour la machine lui laisser. Bon l'utilisateur هذا كيما تحلو باغ اكزومبل ويندوز حتلقاو ليوتيزاتور تاعكم، تخيل ليوتيزاتور وكاين ديكا وين ليوتيزاتور يدير المود باس كيما يحب. بون هذا الالغوريثم باغ اكزومبل حيقرا المود باس، عنده مود باس في الاخر مون ريجستري، وانت حاب دير لوغين تاعك حتدخل للكونت هذا باغ اكزومبل، عندك الدروا 3 شونس. الا كانت تغلط في المود باس 3 خطرات حيتقفل نورمالمون. او اوسي الا كان فاتو لي 3 شونس تاعو حيقدر يجاوب على كيسيون سيكريت. كي يجاوب على الكيسيون سيكريت هذه يقدر يدخل الكونت تاعو كيما كتب المود باس نورمال. وعطاك لهنا لي مود باس كوريكت اي بونجور، الا ريبونس كوريكت ا لا كيسيون سيكريت اي مينو.
كيف راح نديرو الالغوريثم هذا؟ حنستعملو لا بوكل ريبيتي. بون عندنا المود باس ام بي اي ريبونس تاع الكيسيون سيكريت حتكون حيكونوا زوج دي شان دي كاركتير بيان سير. عندنا اوسي ان كونتير باه نعرفو قداه شونس نستعمل لوتيزاتور باه يدخل المود باس تاعو، حتكون انونتي. نبداو اول حاجه ريبيتي écrire donner le mot de passe lire mp. بون حنقولو لوتيزاتور يعطينا المود باس بوي حنقراو عليها ان شان دي كاركتير نحطوها في الاخر في mp. mp هي فاريابل اللي حتكون هزا المود باس. مادام هزا دار المود باس اول خطره حنا نكريمونطيو الاخر لي شونس تاعو تكون معلو تبدا زيرو بوي حتولي ان jusqu'à mp égale à bonjour ou co égale à 3. ثم يشوف mp لكان جا صحيح يخرج من لابوكل، وسينو يبقى يعاود، ولا كان تاني لي نومبر دي شونس وصل لثلاثة ثم استعمل لي 3 شونس تاعو يخرج تاني. دونك بار اكزومبل نعطيولو بونسوار بار اكزومبل، حتكون هذه غلطة مي حتكون وهذه تاني حتكون غلطة. دونك حيعاود يقرا مود باس واحد اخر يزيد ينكريمونطي، باسكو هنا عندنا الاخر ليكسبرسيون اوبيراتور بوليان او. دونك لازم وحدة فيهم على الاقل تكون فيريفي باه يعاود لابوكل، مش شرط في زوج. دونك ابري ما يخرج لابوكل يفيريفي دوكا كاين دوكا وين نخرج من لابوكل، نخرج خطر ما ام بي ايكالا بونجور، ولا نخرج باسكو سي او ايكالا 3. ما على بالناش دوكا كيف يخرج. كي يخرج يروح يفيريفي، حيشوف ام بي يكومباريها مع بونجور، لا كان كتبلو بونجور اكزاكتومون تخرج صحيحة الور يقولو اوثنتيفيكاسيون ريسيت. سينو لا كان بونجور غلطة سما سيرمون خرج مادام ام بي نيغال با بونجور، دونك خرج باسكو سي او ايكال 3. مادام استعمل لي شونس تاعو في 3 حنبلوكيو لو الكونت، نكتبو لو كونت بلوكي. مادام بلوكينا لو كونت دوكا نروحو نشوفو لو كان نعطيولو ان ديرنيير شونس، نقولولو لا كان حاب يجاوب على كيسيون سيكريت. هو جاوبنا دوكا لا كان وي ولا نو. سي لا ريبونس ايكالا وي، بون نعطيولو الكيسيون سيكريت écrire quel est le nom de votre هادي الكيسيون سيكريت تاعو لو votre animal. نقراو لا ريبونس تاعو. سي لا ريبونس ايكالا مينو اللي هو لا ريبونس تاع الكيسيون سيكريت كيما قالنا هو، الور écrire authentification réussie. سينو كونت بلوكي بوغ لا سيسيون. هادي سينو لكان ما غلط في الاخر الكيسيون سيكريت بلوكا لو كونت سي بون حتى السيسيون اللي وراها. Remarque, les boucles répétées et tant que sont utilisées lorsqu'on ne sait pas au départ combien de fois il faudra exécuter ces boucles. تسمى دوكا par exemple la boucle pour حنا قلنا تexécuter un nombre connu de fois, mais la boucle répétée tant que يقدروا يصراو plusieurs fois ما عندهمش une limite حتى تتحقق une condition. À la différence de la boucle tant que, la boucle répétée est exécutée au moins une fois. كما قلنا la boucle répétée s'exécute une fois avant باه ما تشوف مع الكونديسيون. La condition d'arrêt de la boucle répétée est la négation, et la condition de poursuite de la boucle tant que ماشي لا نيغاسيون، هي انها تكون محققة. بون سما لا بوكل ريبيتي حتبقى تصرى لوبيراسيون حتى لا كونديسيون تولي ماشي محققة. اما لا بوكل طونكو حتبقى تصرى الاخر ليكزيكيسيون طونكو لا كونديسيون محققة. On utilise la boucle pour quand l'on connaît le nombre d'itérations en avance. Donc كما قلنا un nombre connu de fois.